حضرتك شككت فيا. انا بشك فيك من اول قعده. لا انا لا يعني متفق معاك. انت مالك لما جيت موضوع قطر شككت ليه؟ لو رب الكعبه ما اعرفش، اصله جه فجاه ما اعرفش يعني. لا اصل شككت ليه؟ انا سمعت ان في حد في مصر رافض ان هو يهنئ، قريت كده على الفيسبوك يعني ان هم رافضين يهنئ. بالعكس يعني قطر ايا كان الخلاف مع الحكام مع الحاكم، انما لا ما يمنعش ان احنا الاخوه القطريين من اطيب الشعوب اللي اتعاملت معاها في حياتي. أيوة. انا ضد سياسه قطر من جدا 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 ان قطر، انا ضد سياسه قطر. قطر من اللاعبين الاساسيين كحكومه. أيوة. من اللاعبين الاساسيين فيما يحدث في البلاد العربية. أيوة. انا واثق من دي. قناه الجزيره مشعله للفتنه، ما عنديش شك فيها دي نهائيا. في مصر كانت الهدف الاول لقناه، الهدف الاول لتفتيت الجيش المصري كانت الحكومه، ما فيش شك، ما عنديش فيها ادنى شك. هل هم مجبرين عشان عندهم مثلا الجيش الامريكي هناك موجود في قطر؟ الله اعلم. يمكن مجبرين، يمكن خايفين، يمكن مش قادرين يرجعوا، مش قادرين يعني حاجه قهر يعني. وبعدين انت خلي بالك، يعني خلي بالك اما تشوف دوله زي قطر بتستعين بجيش يحميها وعايز تفتت الجيش المصري. عايز تفتت الجيش المصري. انت عايز تفتت الجيش المصري. قطر عايزه تفتت. لا ما هو طبعا هو كانت خطه من الاول. هو ليه الجزيره هيجي؟ قطر عبر الجزيره عايزه تفتت الجيش. طبعا انا ما شفت في 3 في حياتي طالبوا بتفتيت الجيش المصري. موسى ديان وجولدا مائير وشيخ القرضاوي من قناه الجزيره. ما شفتش حد بيحارب الجيش المصري زي قناه الجزيره خالص نهائيا. ما شفتش حد بيطالب بان الجيش المصري ده يتحطم غير قناه الجزيره. لا يا سيدي، الجيش المصري يحبس المصريين، الجيش المصري يجلد المصريين، الجيش المصري يعذب المصريين بس ما يتفتتش، الجيش المصري يفعل ما يشاء بس ما يتفتتش. الجيش المصري هو شرف مصر وروح مصر وعرض مصر. يعني زعلان من ايا كان بيعمل الجيش المصري كل اللي انت قلته بيحصل. يحبس الاخوان ويجلدني وياخد يطلع عين اللي جابه امي بس ما يتفتتش. انا لحد دلوقتي وانا بكلمك انا اكتب اشرف السعد على جوجل هتلاقيه موجود على الانتربول المصري. ايه رايك بقى؟ من ايام عهد مبارك في 60 داهيه دوس عليا بأسوأ جزمه، بس جيش مصر لا يفتت. انت لا يمكن عشان انت اتظلمت ودخلت السجن تطالب بهدم الجيش المصري. ده خبل. في ناس بتدفع، في دولة بتدفع نص ثروتها عشان تجيب جيش يحميها. انا فتت جيشي عشان ضرب 10,000 واحد. جيش مصر، جيش العبور، جيش العزة والكرامة، الجيش اللي راح فلسطين سنة 48 اول جيش يقود الحرب ضد اسرائيل. هو كان عبد الناصر هيضيع القاهرة عشان خاطر فلسطين. كل الحروب اللي كانت على مصر عشان خاطر فلسطين مفيش حد تعرض غير الجيش المصري. ما يكون كلامك ده على فلسطين يعني شويه يعني ماله صعبه شويه. اللي هو ايه؟ مفيش حد شال هم القضيه الفلسطينيه زي المصري. هي اللي في الواجهه، هي في الواجهه. طيب. لا يجوز تحت اي بند من البنود ان حد يقترب من ان هو يفتت الجيش المصري او قطر بهذه الطريقه. لا انا مقتنع ان قناه الجيش لا الحقوق النظام القطري. النظام القطري ايوه النظام القطري له هدف. خلي بالك مفيش حد خدها مصر. خلي بالك مفيش حد حب قطر زي ورب الكعبه. انا عشت في قطر اسعد ايام حياتي، ولكن انا شفت بعيني هذه القناه هي مشعلة الفتنة بعد ما كانت بالنسبة لي صاحبة جلالة. خلي بالك انا كانت عندي نمرة 1 الجزيرة، نمرة 2 مستقلة. كان في لما يحصل اعتداء على غزة هنا كان ابوك بيشعل العالم العربي كله، وانا اقسم بالله لا انافقه، اقسم بالله العظيم انا رغم كان له مواقف من ثورة يونيو، انما موقفه من فلسطين كان موقف راجل وطني، كان موقف راجل وطني غير موقف قناة الجزيرة. تعاتب على قطر يعني؟ طبعا عاتب عليها طبعا. طب مش ممكن، مش مستحيل تيجي من قطر من هؤلاء الناس، مستحيل مصر تضرب من خلال قطر، مستحيل ابدا. يعني الان تضرب يعني؟ هم مش هيقدروا يعملوا حاجة، بس هم بينسحوا بيبلطوا في البحر. بس بقت واضحة ومكشوفة عيب، واخدين مصريين
ايا كان الظلم اللي حاصل لا يجوز انك انت تطالب ان المجندين في الجيش يتمردوا على القاده، وانك تطالب بتفتيت الجيش. القاده دول بيقول لك افصل بين القاده وبين العساكر، وتطالب بقتل العساكر المصريين، وتحرض الجيش المصري وتحرض على طز فيه، طز في اي واحد يجي ناحيه الجيش المصري. اقسم بالله العظيم، اقسم بالله العظيم اغلى الناس عندي. يمكن هنصحه الاول، انها بعد كده اروح على جهاز المخابرات واروح اطلب. مش عندي كرامه نهائيه. اي حد انا بقول لك انا مكتوب كده ايمن الزوايا واشرف السعد. انا ما اعرفش هم حاطيني ليه على انا ما اعرفش، ولكن مش معنى ذلك ان انا انقلب ان انا اتظلمت. انا رايح مني 30-40 مليار دولار. مش معنى ذلك ان انا اهدم بلد طز فيا وطز في 1000 زي وطز في 20,000 زي. خلصنا لا لسه الله. لا كنت بطلع التفويض. كمل. تفويض ايه؟ تفويض وقت اكثر يعني، عشان يعني الاداره يعني زعلان من قطر، مع اني كنت مدحها زمان يعني فيها. انا بحب القطريين جدا جدا، ومستعجب من موقفها والله العظيم. لا بس انت تتهمها كأنها تريد هدم الجيش. هي ما انا لا اتهمها لا احد. الطفل عارف دلوقتي قطر هي تأوي من يخرب في مصر. قطر الان المأوى. انت عشان تاخد لجوء سياسي في قطر لازم يكون معاك CV انك انت قاتل 70-80 عسكري مصري. عايز جنسية لازم تكون قاتل على الاقل 20-30 ضابط. مفيش شك ان قطر النهارده هي اللاعب الرئيسي في هدم بتحارب، بس مش هتعرف. هو انا ليه بقول لك ليه ربنا خلى محمد مرسي. معقولة كلامك يا حاج اشرف هكذا تقول على قطر؟ انا قطر تستقبل اي واحد يقتل الجندي المصري؟ قطرين يقول لك المصري على العين والراس، بيحبوا المصريين بالعكس. بالعكس بيحبوا المصريين. يا راجل انا بقالي شهر ونص حافظوا مصريين، حافظوا عليهم. تفتح قناة الجزيرة، استثمروا في مصر، عاونوهم بالمنحة، حتى في حدث سيسي قدموا اموال لمساعدة مصر. ما هو قالوا له وما انت بمؤمن لنا حتى ولو كنا صادقين، وجاءوا على قميصي بدم كذب، قال بل سولت لكم انفسكم امرا فصبر جميل. انت قارنتهم فصبر جميل والله المستعان على ما تصفون. سترون ايات الله عز وجل، والله العظيم سترون ايات. يا ده ربنا سبحانه وتعالى لم يتجلى الا في مصر. عايزين تقعوا مصر. لم يتكلم، لم يظهر صوته الا في مصر. في مصر ارض الكلام اللي انا بقالي 21 سنه ما رحتهاش. اموت واروح في 60 داهيه ومصر ما تقعش. ومصر وجيش مصر يعمل اللي هو عايزه، يحبس اي حد ويجلد ظهر اي حد، بس ما يفتتش. جيش مصر عرض مصر وشرف مصر يا قناة الجزيرة فوق المحاسبة. وعمرك ما هتعرفي توقعيه، والله العظيم عمرك ما هتعرفي حتى تفتتي. بيسموها ايه في الجيش؟ سلاح واحد في الجيش المصري. هي نفسها املهم هي واردوغان. حتى النبي صلى الله عليه وسلم ولا حد يتكلم عليه هكذا. فين؟ حتى النبي صلى الله عليه وسلم ولا حد يتكلم عليه هكذا. اتكلم عليه فين؟ يعني طريقتك لما تتكلم على الجيش جيش بلدي. ده ربنا امر. ده انا بخاين لله ورسوله. انا لو ما قلتش كده على جيش يبقى خاين لله ورسوله. ده عرض مصر. انت لو ما قلتش كده على جيش بقى، على جيش تونس تبقى خاين. انت لو جيش تونس ظلم ابوك وظلم عيلتك برضه لا تدعو لتفكيته ايا كان. بس كل الحق ايا كان ظلم وكون ظلم. اي الرسول النبي عليه الصلاه والسلام يعني ما الذنب ان تقول انهم ظلموا؟ صلى الله عليه وسلم قال ولو الذنب ان تقول لو جلدوا ظهوركم ولو اخرجوكم من ما لم يمنعوكم عن الصلاه. احنا ما عرفناش الصلاه وما عرفناش فقه الدين الا في عهد السادات وفي عهد حسني مبارك. ومع ذلك الناس خرجت عليهم. وانا بعترف انا اخطأت. انا بعترف في ربي تعالى. انا بعترف ان انا بالرغم ان انا ما عملتش حاجه. خلي بالك انا كنت على قناه مستقله كداب زفه يعني.